مسافر بولندا او لسه بتتعلم بولندي وفي حرف جر رخم، مشاكله كتير، ليه اكتر من حالة اعرابية، ليه اكتر من استخدام، ليه اكتر من معنى. ما تخافش، الفيديو ده ليه. في الفيديو ده هنشرح كل حاجة ليها علاقة بحرف الجر زد، بتتنطق ز، من حيث المعنى والاستخدام والحالة الاعرابية بطريقة سهلة ما تنساهاش من غير لا تعقيد ولا حفظ على الفاضي. وخلي بالك لو ركزت معايا وكتبت ورايا ان شاء الله باذن الله مستواك في اللغة البولندية هيبقى في حتة تانية خالص، وساعتها استاهل منك لايك للفيديو، اشتراك للقناة، ومشاركة الفيديو عشان الكل يستفيد. أنا إسلام أبو الوفا وده كورس بولندي أونلاين. يلا بينا. حرف الجر زد مشاكله كتير أنا عارف، لأن على حسب المعنى على حسب الحالة الإعرابية. طب معناه إيه أصلا؟ إما مع أو من، بس إحنا في الفيديو اللي فات قلنا من بمعنى قد، ولكن من هنا لو في حركة من جوه شيء، من على شيء، من مصنوع من شيء، فساعتها بنستخدم ز. غير كده فهو مع، وعلى حسب المعنى على حسب الحالة الإعرابية. مع بيجي معاها الناجدنيك، من شيء، من جوه شيء، من مصنوع من شيء، بتستخدم حالة الديبونيج. بس كده، لو انت كنت اتفرجت على الفيديوهات بتاعت الحالات الإعرابية كلها فانت كده تقدر تقفل الفيديو والموضوع خلص الحمد لله. ناخد أمثلة تأكد المعنى وتوضح الفهم. لو أنا عايز أقول أنا رايح لصديقي، أنا عايش مع عيلتي، أنا بتكلم معاك، التليفون ده معايا. مع هنا بنستخدم ز وبيجي بعدها حالة الناجدنيك. مثلا إيدا سكوليجون، إيدا سكوليجون، أنا رايح مع صديقي. ميشكام سروجينو، أنا عايش مع العيلة. روزمافيام ستوبون، أنا بتكلم معاك. روزمافيام ستوبون. سيديهاتك معايا، سيديهاتك زمنو. أما لو بتكلم عن من ولكن في حركة، لازم يكون في حركة من جوه شيء، من على شيء، فساعتها بستخدم ز وبيجي معاها ديبونيج. مثلا فراتسام سبراتسا، أنا راجع من الشغل. في شدوم زدومو، أنا خرجت من البيت. في ياوم كلوتش ستوربر، أنا بخرج المفتاح من الشنطة. ستو يست ستريفنا، الترابيزة من الخشب. بيرتشونيك يست سواتا، الخاتم مصنوع من الذهب. وبرضه ممكن نقول واحد من مجموعة، جزء من مجموعة، أو موضوع من المواضيع. مثلا jeden z moich przyjaciół، jeden z moich przyjaciół، واحد من أصدقائي. lekcja z gramatyki، lekcja z gramatyki، درس من دروس القواعد. فيلم z Egiptu، فيلم z Polsce، فيلم من بولندا، فيلم من مصر. فببساطة شديدة جدا حرف الجر زد بيتنطق ز على حسب المعنى على حسب الحالة الإعرابية. لو مع بمعنى مع بنستخدم الناجدنيك، لو بمعنى من ولازم يكون في حركة عشان ده اللي هيفرق بينه وبين حرف الجر قد، لازم يكون في حركة، ساعتها بنستخدم الديبونيج. والاستخدامات بتاعته مع أو من شيء، مصنوع من شيء، جزء من مجموعة، من مصر، من دولة معينة، راجع من الشغل، وهكذا. المثال الأخير عشان يوضح الفروقات ما بين حروف الجر المختلفة: فراتسام سبراتسا دودومو، أنا راجع من الشغل للبيت. أتمنى يكون الدرس بسيط وسهل وعجبكم. عشان برضه نأكد الفهم في تمارين يا ريت نحلها وهتلاقوها في التعليقات إن شاء الله بإذن الله. ولو حد عنده أي سؤال إن شاء الله بإذن الله أنا برد على التعليقات، وأشوفكم الأسبوع الجاي بإذن الله. السلام عليكم.